والله الإنسان حينما يقرأ البخاري ويعيد قراءته ويعيد قراءته ويعيد قراءته، لو قرأه عمره كله، وأنا هذا صار عمري تجاوزت 70، وأنا من أكثر من 60 سنة وأنا أقرأ في هذا الكتاب، والله أجد فيه شيئا جديدا في كل مرة. هذا شيء عظيم. ودائما كنت أقولهم لطلابي: منزلة البخاري بين كتب الحديث كمنزلة أبي بكر بين الصحابة. والله لو تدرسون التاريخ يا إخوان دراسة عميقة لترون أن أي صحابي لا يمكن أن يداني أبا بكر بأي شيء من الأشياء إطلاقا. هل رأيتم أبا بكر في يوم من الأيام خالف النبي صلى الله عليه وسلم في شيء من الأشياء؟ بل كان يصدران سبحان الله عن مشكاة، كأنهما يصدران عن مشكاة واحدة. انظروا إلى يوم الحديبية، يوم هذه المعارضة عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عن عمر، قال: نعطي الدنية يا رسول الله في ديننا في كذا على المعاهدة. راح على أبو بكر، يعني لم يستجري أولا أن يذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ذهب إلى أبي بكر قال: يا أبا بكر نعطي، يعني وصل حد عمر قال: كفرنا يوم الحديبية. قال له: يا عمر هذا رسول الله والله لا يضيعه. لما راح إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال له: يا رسول الله نعطي الدنية في ديننا؟ قال له: أنا رسول الله والله لا يضيعني. نفس العبارة، وليس بينهما مشاركة في هذا. انظروا إلى يوم بدر في قضية الأسرى والمسائل الأخرى، لما يعني أخذ برأي أبي بكر. دائما أبو بكر كان يعني هو الرجل الثاني في هذه الدولة العظيمة. اتركوا يعني الناحية الدينية، الناحية التاريخية ما رأينا مثل أبي بكر، ولذلك لن ترى مثل البخاري. هو بلاش قال له: دعني أقبل رجلك يا إمام المحدثين مسلم، وبلاش يعني يوم قال له سأل على حديث من الأحاديث وبين العلة مالته، قال له: دعني أقبل رجلك يا أستاذ الأستاذين. الإمام مسلم البخاري. طبعا يأتي بعض الجهلة وبعض هذا يحكي على البخاري ويحكي على مسلم ويقول هذا يعني هذا شيء جهل مدقع. هذا تراث. قدم البخاري، شوف طريقة قدم البخاري كتابه، قدم الإسلام على طبق، الإسلام بمفاصله العظمى الثلاث. ليش النبي صلى الله عليه وسلم سمى فاتحة الكتاب سماها أم الكتاب، سماها أم القرآن؟ ليش؟ لأن بها كل الإسلام. الإسلام يتكون